مرحبا بكم في محتوى التكويكي. اليوم باش نفسروا الفرق ما بين ال HDD وال SSD. نبداو بال HDD اللي تعني هارد ديسك درايف، اللي هما لي ديسك اللي نستعملوا فيه في المغلق في البيسيات نتاعنا، اللي متكونين من لي بلاتير اللي يبدا يدور وعنده التات يبدا يقرا كما تشوف في الفيديو. عندك التات يدور وعندك التات يبدا يقرا الانفورماسيون. عندنا عيشه كبيره مع الهارد ديسك درايف اللي هم ملول بكل وقت. بدات الثوره نتاع البيرسونال كمبيوتر اواخر السبعينات وبدايه الثمانينات، من وقتها هو يرفق فينا لحد الان، واللي توصلوا السعه نتاعو حتى الكتخ تيرا بايت. ونقيسوا السرعه نتاع اللي هارد ديسك درايف قداش يعمل من دوره في الدقيقه. لي بلاتير قداش يعمل من دوره في الدقيقه. هنا نلقاو الديسك 5400 ار بي ام معناتها راوند بير مينيت، فما 7500، فما 1000، فما حتى 50000 راوند بير مينيت. لكن مع تطور التكنولوجيا كي نحنا نقولوا نشوفوا بيسي نقولوا رزين، الناس كل تخمم تقول الرام ناقصه، البروسيسور ضعيف، حد ما يخمم في الديسك دير. المشكله حاليا هي الديسك دير. الديسك دير ما عادش نجم يواكب السرعه نتاع البروسيسور والرام. تو الرام تقدر تحط 16 ولا 8 جيجا دو رام، البروسيسور يسات يبدا لك 3 جيجا هرتز بما فيه كفايه، لكن الديسك دير ما ينجمش يواكب، هو اللي قاعد يرزم في السيستم بكله. من الحاجات البوزيتيف في الهارد ديسك درايف اللي هو رخيص في السوق. هو في السوق تقدر تشتري 1 تيرا بايت 120 دينار، وستيل ديجيتال تلقاه ب 120 دينار. مساحة الستورج نتاعو كبير برشا، نلقاو متوفرين 1 تيرا 2 تيرا 3 تيرا 4 تيرا، والستورج ديما نلقاه برشا والسوم رخيص. نتعداو لل SSD اللي تعني سوليد ستيت درايفز، اللي هم معروفين بالناند فلاش ميموري. كيما يخدموا كيما نفس البرانسيب نتاع الرام، لكن هما يتسموا لي ميموار نون فولاتايل ميموري، مش كيما الرام. خاطر الرام مسجل فيها دوني كان وقت فيها كورون الكتريك قاعد سيركي داخل منها، كي نقصوا الضوء كل شيء يتنحى. الرام عاش فيها حتى دوني كلها تفسخ. الناند فلاش ميموري اللي هي نون فولاتايل ميموري، نجم الدوني تقوم مسجل فيها حتى كي نسكروا البيسي، حتى كي نسكروا البيسي ومش عندنا الكتريسيتي قاعد يدور في السيركوي نتاعنا. ال SSD سرعتها قوية برشا، أقوى من الديسك دير. يبدأ 5000 ار بي ام ولا 7500 ار بي ام ولا حتى 1000 ار بي ام. السوليد ستيت درايف أسرع منهم. فما سوليد ستيت درايف السرعة نتاعهم ولات باهية. وحنا قبيلي كنا نحكيو على المشكل اللي قاعد يرزقنا في السيستم اللي هو هارد ديسك درايف. لقينا سوليسيون اللي هو سوليد ستيت درايف، اللي هو السرعه نتاعو تنجم تواكب الماتريال اللي عندك. يبدا عندنا بروسيسور يسات وقولوا احنا عندنا كونتيتي نتاع رام كبيره. يولي البروبابل هنا هو في الكونيكسيون في الدوني، نجم نهزوهم من السوليد ستيت درايف باش نحطوها في الرام. الترانسميسيون تصير بالساتا كيبلز ولا سيريال ATA كيبلز. سيريال ATA كيبلز عندهم سقف معين نتاع الدوني نجم يعدي يوم. دونك هنا البروبليم ما عادش في الانترنال ستورج اللي هو ال SSD، ولا البروبليم في الترانسميسيون اللي في لي زون ترانسميسيون اللي يستعملوه باش نهزوا الدوني من الديسك دير للرام. وهذاك طلعوا من 2013 هي موجوده هكايا، طلعوا لي SSD بالكارت PCI Express. تبدا عندك ال SSD توحلو في البورت PCI Express موجود في الرام، توحلو كيما الكارت جرافيك، كما اي كارت عاديه. توحل ال SSD توحلو في المذر بورد تاعك. فما هو مش بروبليم. اما فما دي سوليد ستيت درايف كيبداو عندهم PCI Express كي تلاقيه في المذر بورد يقرا على انه ريد كونفيغوريشن كارد.
عملت فيديو على الريد، تكتبوا تفهموه تلقاو لينك في الديسكريبسيون. دونك لازمك تعمل له كونفيغوراسيون، والا انت الموفر اس اس ديز بالبي سي اي اكسبريس كارد نوحلوهم ويتقرا على انه اساس طول ايترنال ستورج من غير لا تكسر راسك لا في كونفيغوراسيون لا في حتى شيء. من الحاجات البوزيتيف في الاس اس دي هو اللي عندك الدونيت تركيلو بسرعه اكبر من الهارد ديسك درايف. اون بليس ما عندناش الموفين بارت، ما عندناش حاجات تتحرك مش كيما الهارد ديسك درايف. عندك البلاتين يدور وكتات اللي يقرا، تنجم مثلا في لطخه ولا في حكايه يتكسر لك والدنيا كلها تمشي ما تنجم ترجعها، خاطر السول ستيت درايف هي كارته فيها في الماده فلاش ميموري، وحتى بعد كي تصير له شوك ما يصيرلوش يقعد ديما يخدم مش كيما الهارد ديسك درايف. مثلا تسكر اللابتوب نتاعك تسكر الباب يكون تلطخو وبعد تطيشو في الصاك وهو مازال ما تسكرش. فك العمليه نتاع الشوك يمكنش التات يضربوش في البلاتيرن يحبسوا له فم مع يخرجوا ترسلنا في مشكله. الحاجات البوزيتيف الثالثه اللي في الاس اس دي هي في الكونسوماسيون نتاع الكتريك نتاع الضوء. ما ياكلش برشا ضوء مش كيما الاتش دي دي خاطر ما فيش بوفيك بارت، ما يسحقش انرجي باش يدور حكايه. قلنا هو جيست فلاش ميموري، فيه ناند فلاش ميموري. هنا تقول انت ما يهمنيش انا باش يكون ما ياكلش برشا ضوء شنو هو المشكل، يعني ماهوش باش يوفر لك الحاجه الهائله في الفاتوره بتاع الضوء. لكن كي تجي تحسبها في نيفو نتاع شركه كي يبداو يقولوا احنا شركه عندها 1000 بي سي اضرب الكونسوماسيون هذيك الصغيره نتاع الاس اس دي اللي توفرها لك على الاتش دي دي واضربها في 1000 بي سي، شوف قداش تحصل فلوس في الفاتوره بتاع الضوء الجيد وتربح فيها برشا فلوس. وزاد الاس اس دي ما يعملوش الحس خاطر ما فيهمش ما عندناش دي حاجات تتحرك، ما عندناش دي بلاتير يدوروا، ما عندناش كحس يعملوا لا جي دي. عندنا سيستم ساكت وسيستم ساكت وكيف كيف ما عندناش موفينج بارت حاجات تتحرك، ما عندناش سخانه، ما عندناش يعني البي سي نتاعك ما تجيش السخانه الزايده نتاع التحرك نتاع لي بلاتير خاطر كله فلاش ميموري. عندك كان ناند فلاش ميموري موجوده في الاس اس دي تاعك. كل حاجه عندها حاجات بوزيتيف عندها حاجات سلبيه. على قد ما نكتبوا نفسخوا على الاس اس دي العمر نتاعو ينقص، والخلايا اللي تصير فيها الانرجسترمون نتاع الدوني تفزت مع طول المده. يعني ماذا بيك ما الاس اس دي نتاعك ما تعملوش دي فريغمونطاسيون، الاس اس دي نتاعك ماذا بيك ما تفورماتيوش برشا مرات. كيبدا عندك هارد ديسك درايف تفورماتيه 200 مره ما يهمش، تفريغمونتيه 60,000 مره ما يهمش. عندك باتير ديما يدور، عندك الواحد يبدا يقرا مش كيما الاس اس دي اللي تستعمل الناند فلاش ميموري. لهنا البرانسيب تاع الانجسترومون تاع الدوني ماهوش كيف. دونك قد ما تكتب عليه وتفسخ قد ما تاكل من العمر نتاعو. الاس اس دي يمكن حسب ما شفنا في ديزارتيكل مده الحياه نتاعو يمكن يوصل حتى ل 10 سنين. حتى الهاش دي دي يوصل لك 10 سنين مع يعني تحافظ عليه بالادخال وكل شيء. والحاجات النيجاتيف نستنتجوها من هذه اللي كي باش تحط الاس دي في اللي سيرفر، خاطر السيرفر كيما الميجر كومباني كيما الفيسبوك ولا تويتر ولا الجوجل عندك ديما الدونيه تدخل وتخرج، عندك اللايك باش تسجلها وعندك التويتس باش تسجلها وعندك دونيه باش تدخل دونيه باش تخرج دونيه باش تدخل دونيه باش تخرج. عندك ديما الريدر رايت قاعد يتعمل. يعني كي تستعمل الاس اس ديز في الستورج نتاعك ماهوش باش يقعدوا لك برشا، خاطر عندك برشا ديما تفسخ وتكتب تفسخ وتكتب والاس اس دي يفسد لك. لذا ديما في الدوام تاع السيرفر يقعد الاتش دي دي هو الملك، the king of the servers. وحاجة أخرى نيجاتيف من الاس اس دي هي السوم غالي برشا. تو تجب تاخد اس دي 250 جيجا غالي في حكاية 256 ولا 250 دينار، بينما تشري ان تيرا اتش دي دي هارد ديسك درايف تشريه 120 دينار. خلي هالك تشريه بالبي سي اي اكسبريس سلوت باش توحلو بالكارت بي سي اي اكسبريس وقتها تكلف لك اكثر دوبل ولا تريبل دولار. دونك هذا كان فيديو يفسر لكم الفرق بين اتش دي والاس اس دي. كنا لهنا ختمنا في الفيديو نتاعنا بينا الفرق بين اتش دي دي والاس اس دي. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. كالعاده لايك على الفيديو كان عجبكم، ديسلايك على الفيديو كان عجبكمش، حطونا في الكومنتار علاش ما عجبكمش. و that's it. See you next episode.